عالمنا الكبير الراحل أحمد زويل اتصل بيه وقال له: أنا قاعد دلوقتي على النيل في مصر وبكلمك من أحسن مكان في العالم، أنت مش عايز تيجي تشتغل معايا ولا إيه يا محمد؟ العالم المصري محمد حسن من مواليد 30 مارس 1983 ومن كلية العلوم جامعة الفيوم للطريق لجائزة نوبل. اتنشر في الساعات اللي فاتت خبر زود من فخرنا كمصريين لما احتفت جامعة أريزونا العالمية بإنجازات عالمنا المصري محمد حسن، واللي إنجازاته عملت ثورة كبيرة في عالم الفيزياء. تخيل معايا كده كاميرا قوية جدا تقدر إنها تلقط صور ثابتة لجسم صغير زي الإلكترون، واللي بيجري بسرعة خيالية لدرجة إنه ممكن يدور حوالين الأرض أكتر من مرة في الثانية الواحدة. ده بالظبط اللي عمله محمد حسن لما قدر إنه يطور أسرع ميكروسكوب ذري في العالم. الميكروسكوب الجديد اللي ابتكره محمد حسن يقدر إنه يلاحق الإلكترونات ويصورها لأول مرة في التاريخ، وده إنجاز فتح أبواب جديدة في مجالات الفيزياء، الكيمياء والهندسة الحيوية. ده غير إنه مفيد في العلوم النووية والطبية، والإنجاز الكبير ده خلى ليه مكانة خاصة في الأوساط العلمية، وطبعا الكل بيتوقع له إنه يحصل على جائزة نوبل في المستقبل القريب. جامعة أريزونا من خلال موقعها الرسمي وصفت الميكروسكوب الجديد إنه كاميرا خارقة تقدر إنها تلقط صور للإلكترونات المتحركة بسرعة أعلى من أي وقت فات، وأكدوا إن تطوير الميكروسكوب ده هيكون ليه تأثير كبير جدا على فهمنا للفيزياء وحركة الإلكترونات. ومجلة العلوم المتقدمة قالت إن الميكروسكوب ده بيعمل عن طريق توليد نبضات إلكترونية في زمن الأوتو ثانية، وده حاجة جديدة تماما في عالم العلوم. قبل كده الميكروسكوبات الإلكترونية كانت بتشتغل بنبضات إلكترونية سريعة، بس كانت بتفوت بعض التغيرات الدقيقة اللي بتحصل بين الإطارات. محمد حسن وفريقه البحث في جامعة أريزونا قدروا إنهم يستخدموا أحدث التقنيات علشان يخلقوا نبضة إلكترونية سريعة جدا، بحيث إنهم يقدروا يتابعوا حركة الإلكترونات بدقة غير مسبوقة. وده طبعا بيفتح مجال كبير لتقدم علمي في مجالات مختلفة، وبيخلينا قاعدين بفارغ الصبر مستنيين إنجازات كتيرة من عالمنا المصري العظيم. الاهتمام بعمل محمد حسن على المستوى العالمي سواء كان من خلال الأبحاث العلمية أو من خلال التفاعل الكبير على مواقع التواصل الاجتماعي بيأكد لنا إن اختراعه ده بيمثل ثورة حقيقية في عالم العلوم الطبيعية والفيزياء. ومن المعروف عن محمد حسن إنه حاصل على الدكتوراه في الفيزياء من معهد ماكس بلانك للبصريات الكمومية في ميونخ، وكمان حصل على العديد من الجوائز في مجال الأبحاث الفيزيائية زي جائزة القوات الجوية للمحققين الشباب وجائزة منحة مؤسسة جوردن وبيتي مور. ومن هنا من اليوم السابع بنتمنى لعالمنا المصري التقدم والنجاح، وبنتمنى له طبعا انه ياخد جائزة نوبل قريب جدا تقديرا لجهوده الكبيرة وإنجازاته العظيمة.